المزمور الخامس. إلى أقوالي يا ربي أصغي وشكواي تبين، أنصت إلى صوتي صراخي يا ملكي وإلهي، فإني إليك أصلي. يا ربي في الصباح تسمع صوتي، وفي الصباح أتأهب لك وأترقب، لأنك لست إلها يهوى الشر ولا يجاورك الشرير، ولا يقف السفهاء أمام عينيك، وقد أبغضت جميع فعلة الآثام. تهلك الناطقين بالكذب، سافك الدماء والماكر يمقته الرب، وأنا بكثرة رحمتك أدخل بيتك، وبخشيتك أسجد في هيكل قدسك. يا ربي في برك أرشدني بسبب الذين يترصدونني، وطريقك قومه أمامي، فإنه لا صدق في أفواههم، والدمار ملء بواطنهم، حناجرهم قبور مفتحة، وبألسنتهم يتملقون. اللهم عاملهم معاملة المجرمين، وليخفقوا في مؤامراتهم، ولكثرة معاصيهم اطردهم، لأنهم عليك قد تمردوا. وليفرح جميع المعتصمين بك، وليهللوا للأبد، أنت تضللهم فيبتهجوا بك من يحبون اسمك. إنك أنت تبارك البار يا رب، ومثل الترس برضاك تحيطه.